ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله حياة طيبة.
الله، بارك الله في عمرك يا شيخ، حياك الله. وقالوا سمعنا وأطعنا. الله سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا. الله ما شاء الله. غفرانك ربنا وإليك المصير. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أي الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. اللهم زد فزيد. حيك الله حياة طيبة. ما شاء الله ما شاء الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. الشيخ طارق المؤمن الراجع يبصر. بارك الله فيك رحمة الله. ما شاء الله يا شيخ. اللهم زد فزيد. يعيش يعيش يا شيخ. وقالوا سمعنا وقالوا سمعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ما شاء الله ما شاء الله. So
نورت حفلتنا بتلاوة كلام الله، زاد الله في صوتك حسنا وجمالا، اللهم زد فزيد، بارك الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير، نعرة تكبير. الشيخ قاري محمد أيوب صاحب، بارك الله. أيوب صاحب. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. أي الله ما شاء الله يا شيخ. الله لها ما كسبت وعليها طلع يا شيخ راجع أيوب. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ما شاء الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا. ما شاء الله ما شاء الله. واغفر لنا وارحمنا
فجعله سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله بارك الله يا شيخ. والذي أخرج المرعى فجعله كيف وقفت يا شيخ؟ سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى بارك الله في صوتك وعمرك وعلمك. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
اسمع كلامي عد مرة أخرى. لا يا شيخ. ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. ما شاء الله. بارك الله بارك. عد مرة أخرى يا شيخ والله. حياك الله ما شاء الله. اللهم زد فزد بارك الله. بس سبح اسم ربك الأعلى. أي الله. سبحان الله. فجعله سنقرئك فلا تنسى. ما شاء الله ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى حياك الله بارك الله. بارك الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. بارك الله حياك الله حياة طيبة ما شاء الله. اللهم ما زد شاء فزد. الله. اللهم زد فزد بارك الله في عمرك يا شيخ. جزاكم الله أحسن الجزاء في الدارين. ما شاء الله. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الله ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. أي الله ما شاء الله. يعيش يعيش بارك الله. بارك الله في عمرك. أحسنت يا شيخ. الله الله الله. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
والآخرة خير وأبقى. ما شاء الله. قد والله سبحان الله، اللهم زد فزيد. ما شاء الله ما شاء الله. والله لقد نورت قلوبنا، نور الله قلبك، نور الله وجهك. قاسم الله أكبر. اي يصير اقول لك موسي بلد. الله أكبر. اي الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. الرحمن